عسلامة ومرحبا بكم وليداتي بكي كل معكم الأستاذ عربي كفالة. مرحبا بكم، رجعت لكم اليوم في فيديو جديد بك 2022 إن شاء الله. اليوم باش نحاولوا نكملوا معكم المسيرة وباش نخدموا اكزرسيس على سوليسيون جرافيك بور لي كو بارسيال. اكزرسيس اليوم باش نحاولوا نفسروا كيفاش اترافير الجرافيك، معناها دون بار نقراوه نفهموه، وكيفاش اترافير الجرافيك نجموا نستغلوه باش نجاوبوا على كيلكو كيستيون. كالعادة ما تنساوش باش تشجعونا بالابونمون نتاعكم في الشير نتاعنا والبارتاج نتاع الفيديو بالطبيعة. ما تنساوش الشير وننطلقوا توا في الكوريكسيون ديكزرسيس. دونك هذا هو الاكزرسيس نتاعنا، وكما تشوفوا معنا هنا الاكزرسيس فيه جرافيك. دونك نقرا لكم الاكزرسيس. Donc, l'entreprise Shams fabrique et commercialise un produit P. Met à votre disposition le graphique ci-dessous concernant son activité pour l'année 2018. Donc, عندكم الجرافيك لهنا كما قاعدين تشوفوا في الجرافيك ثم دو كورب، كورب للمار سور كو فاريابل وكورب للكو فيكس. باهي توا انا هنا قلت برا سيدي ننطلق من الكورب في حد ذاتها ونحاول نوريو تلامذتنا ديجا اصلا الكورب هذه كيفاش تصورت. باهي دون بار انت ديجا لهنا ملي باش تشوف لاكس ديزوردوني باش تلقى مكتوب مار سور كو فاريابل دون بار والكو فيكس توتال دوتر بار، يعني هذا جرافيك باش يكون فيه دو كورب. الكو فيكس توتال كيما تعرفوا الناس الكل باش تكون كونستونت، في الكام تاعنا هنا باش تكون ايتيغال ا 30000 دينار، بمعنى quel que soit le niveau d'activité ou bien quel que soit le niveau du chiffre d'affaires, le coût fixe total sera pour la valeur de 30 000 dinars. Alors que la marge sur coût variable صورناها à partir de l'équation suivante اللي هي باش تقول لنا هنا 0,25 fois le chiffre d'affaires مع العلم انه avec taux de marge sur coût variable, taux de marge sur coût variable est égal à 0,25 soit 25%. بمعنى هنا تو شفتوها هالدروات هذه الباراليل الاكس دي زابسيس اللي هي هذه هنا باش تكون هي الدروات نتاع لي كو فيكس، بمعنى انه كيلكو سوا النيفو نتاع الشيفر دافير، فانه مثلا اذا كان الشيفر دافير باش يكون زيرو الكو فيكس هنا باش تكون 300 دينار. مثلا شيفر دافير بور 100 دينار باش يعطيني كو فيكس كيف 300 دينار. دونك كيلكو سوا النيفو داكتيفيتي اللي عندك نفس الكو فيكس. الور كو المار سور كو فاريابل تصورت بالإيكواسيون سويفونت اللي هي 0.25 فوا شيفر دافير، بمعنى اذا كان يكون النيفو دو شيفر دافير زيرو نجينا هنا في الإيكواسيون تاعي باش نعوض الشيفر دافير بزيرو، دونك باش يعطيني مار سور كو فاريابل تكون زيرو. وحاجتي انا بالطبيعه هنا بدو بوان باش نصورها، ناخذ مثلا كيما هنا 100000. اذا كان يكون الشيفر دافير 100000 فانه المار سور كو فاريابل باش تكون 25000. يعني اذا كان يكون عندي شيفر دافير 100000 المار سور كو فاريابل هنا باش تكون 25000. هاو هنا ديجا يوليو عندي دو بوان، ومن غادي نربط ما بيناتهم الزوز ونلقى روحي صورت هاد دروات نتاع المارج سور كو فاريابل. وبالطريقة هذه نكون صورت الدروات تاع المارج سور كو فاريابل بعد ما ربطت ما بين لي دو بوان هذوكما. نكملوا مع الأسئلة نتاعنا. دونك هنا شي يقول لي ديتيرميني لا فالور du chiffre d'affaires au point E. À quoi correspond cette valeur؟ يعني ان هنا كي تجي تشوف طلب منك باش تشوف لا فالور دو لا مارج سور كو فاريابل في البوان او. باهي يعني نحنا توا اذا كان نخرجوا من الشيفر دافير اللي باش يقابل البوان او، الشيفر دافير اللي باش يقابل البوان او، الشيفر دافير هذا،
دونك قد باش يكون هنا المار سور كو فاريابل لا فالور سور دو لا مار سور كو فاريابل باش تكون ايتيغال ا 30000 دينار. اش معناها؟ معناها نحنا في البوان او au point E, au point E, on va chercher le chiffre d'affaires pour lequel qui نعملو 0,25 fois chiffre d'affaires باش نلقى مار سور كو فاريابل اللي هي في حد ذاتها باش تكون قدر كو فيكس توتال اللي باش تعطيني فالور 30000 دينار. بمعنى انه كي عملنا 0,25 fois chiffre d'affaires باش تعطيني لا فالور دو 30000 دينار. دونك هاي الشيفر دافير هذايا va être égal à 30000 dinars sur 0,25 donc j'atteins la valeur de 120 000 dinars. Donc هاي الشيفر دافير هذايا باش يكون شيفر دافير سبيسيال. donc هذا c'est le chiffre d'affaires critique, chiffre d'affaires critique, ou bien seuil de rentabilité en valeur, pour simple raison خاطر وقت تكون المارج سور كو فاريابل est égal au coût fixe total في الحالة هذيك باش تكون الريزولتا متاعك أكيد égal à زيرو. باهي إجا نتفاهموا في الحكاية هذيا. يعني أنا في البوان أو هذيا في البوان أو باش يكون عندي في البوان أو المارج سور كو فاريابل قدر كو فيكس الفالور نتاعها 30000 دينار. دونك انت كي تجي تشوف الجرافيك هذايا كلمة ريزولتا راك ما تراهاش، وانما الريزولتا لهنا هي استنتاج. بمعنى استنتاج بحكم انه الام سي في والكو فيكس توتال قد دونك في الحالة هذه باش نستنتج انه الريزولتا فاتت ريجال زيرو. هذاك علاش هال 20000 دينار اللي احنا لقيناها هي اللي باش تمثل السوي دو رونتابيليتي اون فالور. سيدي اقبل ال 120000 دينار اي شيفر دافير يكون اقبل ال 100000 دينار. لاحظ معايا كي باش تخرج انت من لاكزيزابسيس وتعمل بروجيكسيون على الام سي في اوتوماتيكمون هو شنو باش يعطيك هنا؟ باش يعطيك ام سي في مار سور كو فاريابل. دونك باش يعطينا مار سور كو فاريابل اللي هي باش تكون اقل من الكو فيكس. لاحظ معايا حتى هكا بالفلاقي المار سور كو فاريابل قبل البوان او تكون تحت الكو فيكس. بمعنى انه هنا باش تكون عندي المار سور كو فاريابل اصغر من الكو فيكس توتال. دونك شنو باش نستنتج في الحالة هذه؟ انه الريزولتا متاعي باش تكون انفيريور زيرو نيجاتيف. هذاك علاش هالزون هذية كلها اللي تكون قبل 120000 هذيك سيدي باش تكون زون دو بيرت. هذيك باش تكون زون دو بيرت. اما الشيفر دافير وقت اللي يفوت 120000 باش يعطيك هنا كي تعمل انت بروجيكسيون اي شيفر دافير تخرج منك لي زابسيس وتعمل بروجيكسيون على الام سي في. دونك باش يعطيك ام سي في اكثر من 30000. دونك هنا في الزون هذه كل باش يكون المار سور كو فاريابل اكبر من الكو فيكس توتال. دونك شو باش نستنتج هنا؟ انه الريزولتا باش تكون سوبيريور زيرو في الزون هذه كل. هذاك علاش هنا باش نقول ان الزون هذه كلها باش تكون زون دو بينيفيس. زون دو بينيفيس فوالا. مالا سيدي هنا وكأن الحكاية تقسمت على ثلاثة. في البوان او الريزولتا باش تكون ايكال زيرو. او دولا دو بوان او باش تكون عندي ريزولتا بوزيتيف. او دسو دو بوان او باش يكون عندي ريزولتا نيجاتيف. نكملوا ما بقيت الأسئلة في الابليكاسيون هذه. Donc, il qualifie question 2 déterminer le seuil de rentabilité en quantité, sachant que le prix de vente unitaire est de 25 dinars. يعني إذا كان أنت عندك هنايا seuil de rentabilité en valeur égal à 120 000 dinars وعندك prix de vente unitaire est égal à 25 دينار. دونك هنا كي باش تلوج السوي دو رونتابيليتي اون كونتيتي تو سامبلومون شنو باش تعمل؟ باش تاخذ السوي دو رونتابيليتي اون فالور ديفيزي بار لو بري دو فونت يونيتير. دونك يولي عندي 120000 ديفيزي بار 25. دونك هنا باش يعطيني 4800
unités. يعني l'entreprise وقت اللي يصنع هو ديجا 4800 unité الريزولتا نتاعو باش تكون ايكال زيرو. هذاك السوي دو رونتابيليتي اون كونتيتي، يعني باش يحقق ارباح ديجا يلزمو يعمل كونتيتي فوندو او دولا دو 4800 unité. Maintenant troisième question. توا سيدي يغزو اش يقول لك هنا في الكيستيون 3 يقول لك اللي سي لو شيفر دافير رياليزي اي دو 180 دينار. يعني هنا عنده شيفر دافير ايكال ا 180 1000 دينار. calculer le résultat d'exploitation en N. باهي احنا اني نعرفوه ديما انه pour déterminer le résultat رانا باش ناخذو المارج sur coût variable moins coût fixe total. الريزولتا دونك est égal المارج sur coût variable بطبيعتها هي التو دو مارج اللي في الكام تاعنا هو 0.25 فوا شيفر دافير موان الكو فيكس توتال اللي هي في الكام تاعنا هنا 30000 دينار. دونك هنا شنو باش نعملو باش نلوج الريزولتا. دونك باش نلوج الريزولتا باش نمشي نعوض الشيفر دافير ب 180000 اللي هو الشيفر دافير اللي عطاهولنا نطرح منه 30000 دينار تاع الكو فيكس باش تعطيني résultat pour 15000 dinars. Par la suite, il me demande de déterminer la valeur de la marge de sécurité. Donc, marge de sécurité en valeur في الكام تاعنا. بالطبيعة المارج دو سيكوريتي هو انديكاتور نقيسو بيه الريسك، بمعنى انه كل ما يكون المارج دو سيكوريتي اكبر كل ما يكون الريسك اقل. دونك هنا شنو باش نعملو باش ناخذو لو شيفر دافير réalisé par l'entreprise moins ceux de rentabilité en valeur، بمعنى باش نعملو 180000 moins ceux de rentabilité اللي هو هنايا 120000 دينار يعطيني marge de sécurité en valeur est égal à 60000 dinars. Enfin, à la quatrième question, يقول لي l'entreprise travaille d'une manière régulière durant toute l'année. À partir de quelle date l'activité devient rentable؟ مادام سألني هنايا على date c'est que يحبني نلوجلو على البوان مور. البوان مور donc dans ce cas باش تكون égal seuil de rentabilité en valeur على الشيفر d'affaires fois nombre de mois d'activité. وعلى فكرة راهو البوان مور زادة نجم تلوجها même حتى بالسeuil de rentabilité en quantité. Donc le point mort est égal seuil de rentabilité en quantité à la quantité vendue kif kif fois nombre de mois d'activité fois nombre de mois d'activité. Donc soit تكون بالسeuil en quantité ولا seuil en valeur راك تنجم تلوج على البوان مور. المهم seuil en valeur على الشيفر دافير والseuil en quantité يكون على الكونتيتي فوندو. هنا باش نخدمو البوان مور متاعنا بالسوي اون فالور. دونك هنا السوي اون فالور اللي هو 120000 دينار ديفيزي بار 180000 دينار فوا نومبر دو موا داكتيفيتي اللي هو في الكا هنا 12 باش نلقى 8 موا. دونك تو سامبلومون شنو نقول اللي لو سوي دو رونتابيليتي اون فالور سورا اتان le 31/8 دونك يلزم 8 شهور مسكرين، او بيان حتى كان نجم نقول لو بروميي 9. وهكا سيدي نكونوا صلحنا هاي الابليكاسيون صغيره. ان شاء الله نكونوا عاوناكم ومازلنا ان شاء الله باش نعاونوكم، وان شاء الله تمنياتي بالنجاح وبالتوفيق للناس الكل، ونتقابلوا ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله.